السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم. هنتكلم النهاردة يا جماعة عن موضوع في غاية الأهمية. هو أنا ممكن يا دكتور أعرف أنا عندي إيه من لون البول بتاعي؟ في أمراض كتير جدا أو في دلالات أو علامات أقدر إن أنا أكتشفها من لون البول. طبعا الكلام ده بالنسبة للذكر والأنثى سيان الاتنين. هنمسك اللون الأول. لو كان لون البول بتاع حضرتك او حضرتك لون اصفر، لون القش، عارفين طبعا كلنا الايه القش، يبقى انت كده تمام خالص، بتشرب كميات ميه، ما قلتش سوائل، كميات ميه، لان اهم حاجه الميه، وجعلنا من الماء كل شيء حي. يبقى بتشرب ميه بكميات مناسبه، يبقى برافو عليك. ده لو كان لونه اصفر بلون القش. طيب لو كان البول لونه اصفر بس غامق، يبقى حضرتك هنا لو سمحت بتشرب كميات ميه قليله، فلازم تزود الكميه اللي انت بتشربها. احنا بنقول من لترين ل 3 لتر في اليوم على مدار ال 24 ساعه. مش عايز تخش الحمام بالليل، يبقى تخلي مثلا اخرك لحد قبل ما تنام بساعتين ولا حاجه، يبقى طول النهار عمال تشرب ميه، وبالتحديد الميه. ما قلتش مشروبات وما قلتش سوائل وما قلتش اي حاجه، الميه هي الاساس بالنسبه ليا. ده في حاله اذا كان لون البول اصفر بس غامق، يبقى في هنا انذار، يبقى كميتك قليله، هندخل نفسنا في متاهات فيما بعد مش عايزين نذكرها دلوقتي. المهم ان انت انذار ليك، يبقى لازم تشرب كميات ميه كتير. طيب لو كان لون البول اصفر بس قاتم، اصفر قاتم يعني، يبقى هنا في انذار ان حضرتك او حضرتك عندك مشاكل في حصوات في الكلى، في حصوات في المرارة، في التهاب في مجرى المسالك البولية، اصفر قاتم. طيب اذا كان البول فيه رغاوي، احنا عارفين يا جماعة ان وظيفة الكليتين اللي هو مصافي، بتصفي الجسم من كل الشوائب وبتطلعها بره. طيب لو في خلل في وظائف الكلية دي، فبيبقى فيه تسرب في البروتين في البول، فبيعمل عندي عملية الرغاوي اللي هي الموجودة دي، اللي هي بتسبب لي الرغاوي. يبقى معنى كده ان في تسرب فيه، يبقى في عندك خلل في الكليتين. لو لقيت رغاوي ومستمرة، مش مرة عابرة مثلا ولا حاجة، لا، الرغاوي دي لقيتها مستمرة في عملية الايه التبول، يبقى لازم ده جرس انذار على طول، ولازم نبدأ نفحص الوظائف الكليتين بتوعنا على طول. طيب لو لقيت لون البول اصفر فسفوري، اللون الفسفوري طبعا كلنا عارفينه، ده حضرتك او حضرتك بتاخدي فيتامين ب، بس هو في يعني صفة صناعية وصفة طبيعية للفيتامين ب، يبقى انت بتاخدي منه الصيغة بتاعته او التركيبة الصناعية بتاع الفيتامين ب، فبتحاول الكليتين ان هي تتخلص من الزيادة بتاعته عن طريق البول، فبيطلع لون البول الاصفر الفسفوري. طيب اذا كان لون البول مدي على بني كده، يعني لون زي لون الصدى، لون اللي هو البني بتاع الصدى ده، يعني وارد انه ما هو يكون من اكل معين يعني مثلا من البنجر، من التوت، في اكلات معينه بتحول لون البول بس بكميه طبعا يعني، فبتخليه لون الايه، لون الصدى. اما لو كان لونه احمر بقى، لون الدم طبعا، وده عشان اعرف ان هو دم فعلا ممكن يكون احمر، بس برضو من اكل او من علاجات. يعني في ادويه مثلا بتخلي لون البول احمر، يعني عندنا علاج مثلا السل الرئوي، في مضاد حيوي ده بيخلي لون البول احمر. انما لو انا حللت البول وطلع عندي دم، يعني طلع في المختبر ان هو فيه دم، يبقى هنا على طول في عندي مشاكل في الكلى، يبقى عندي حصوات في الكلى على طول، يبقى لازم التجه للطبيب المعالج بتاعي على طول. طيب اذا كان لون البول اورنج برتقالي كده، يبقى عندي مشاكل يا اما في الكبد يا اما في المراره دي على طول، يبقى لازم التجئ الى الطبيب المعالج بتاعي اذا كان لون البول اورنج. في حالات مش كتيرة قوي،
بيكون لون البول بتاعها مزرق. دي بتبقى نوعية من الناس بتاخد كالسيوم بس بكمية، كالسيوم صناعي طبعا عن طريق الأدوية، بتاخد بس بكمية كبيرة معرفش ليه يعني. فده بينزل بتتخلص منه طبعا الكلى، فبينزل بيبقى بيحول لون البول إلى لون المزرق. اللون البرتقالي بيديني علامة إن في مشكلة في الكبد أو في المرارة. ويا سلام بقى كمان لو كان لون البراز برضو متغير اللون بتاعهم، يعني برضو دي بتأكد اللي هو المشكلة اللي موجودة في الكبد أو في المرارة. كده تقريبا نوهنا على الألوان المختلفة اللي هتيجي هتلاقي حضرتك فيها أو حضرتك فيها لون البول بتاعك بينم على أمراض في جهاز ما بالنسبة للجسم. فعلى طول اول ما بلاقي البول ده، عشان نبقى كلنا مصحصحين كده وايه وناخد بالنا من نفسنا، فما بلاقي اي تغير في اللون وبشوف الفيديو بتاع الدكتور محمد وبلاقي الالوان اللي هو قايلها ديت بت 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 بتوجهني لخلل ايه في جسمي، على طول بلتجئ للطبيب المعالج بتاعي. ارجو ان احنا نكون استفدنا من لون البول ومعرفة مرضك من لون البول، وإلى اللقاء في فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.